mother very well, my dear sister? No, at all. Why? At all يعني. Why؟ لأنك ملفلف مخبى بتيابك، مع إنه أنا كتير واضحة وغسيلي نشرته وما بعرف ليش طالعين هيك يعني أنا وياك. كنت صريحة كتير يمكن. شوي. بس لازم أكون غير يعني. فما بقول أنا إنه الجواز خلص فتنا بالجنة وبالنعيم، لا، بس إنه ضروري. أنا من هاي النواحي بخاف عليك كثير، عرفت؟ ما بدي تطلع هيك حياتك fiasco يعني.